بيسكتش وبيلعبوا على الشرطه، بيحاولوا يسكتوا الاعمده دي من جديد. الشعب فاق والشعب ما هو الشعب فاق بس بينسى. لا ما بينساش، بعد الدرس اللي استوعبه ده مش هينسى. قولي الو. الو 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 الو. ايوه دكتوره منال. ايوه دكتوره منال معاك. اهلا وسهلا دكتوره. ازيك يا نجاة؟ ازي حضرتك يا دكتوره؟ الدكتوره منال بقى اعرفكم الدكتوره منال دي تبقى مين. الدكتوره منال المصري دي احد من ساهم بشكل كبير جدا في ردع المؤامره على مصر. هذه السيده ليها دور عظيم جدا من 2011، كانت بتنزل الميادين، بتلف الميادين بشاشات عرض بتعرض فيها الحلقه بتاعه المحور بتاعه 2011، وبتعرض فيها بعض الفيديوهات اللي كانت هي عملت فريق لجان الكترونيه يصمموا الفيديوهات اللي هي ماليه اليوتيوب بتتكلم عن المؤامره، وكانت بتعرضها في الميادين. انا عايز اقول اتعرضت للعنف والتعرضت الدكتوره منال يعني شايفه المشهد ازاي في المؤامره اللي لسه بتحاك من جديد عن طريق الاعلام الفاسد يا دكتوره منال؟ بص حضرتك، اسمح لي اكلم حضرتك عن منظور مختلف خالص. اتفضلي. بص حضرتك، الشعب المصري مش بالسذاجه اللي الناس متخيلاها. الخونه يفضل صوتهم عالي هيخبوا، المؤامره تفضل مستمره هتنكسر. بالظبط. اللي قال ادخلوها بسلام امنين ده مش بشر زي ولا زي حضرتك ولا زي اخرين ولا زي دوله عظمى ولا دوله صغرى. اللي قال ادخلوها بسلام امنين هو اللي من وضع نقطه البدايه لهذا الكون ومن صعد على نقطه النهايه. اوكي، فهتظل البلد دي امنه. ده بفضل ربنا سبحانه وتعالى قبل كل شيء. باذن الله. ثانيا انت عند حضرتك مؤسسات دوله عافيه عتيده. يعني مش من السهل ابدا. يعني حضرتك الناس كلها تخيلت ان الشرطه اتكسرت، الشرطه لم تنكسر. لن تنكسر ولا يفكروا يكسروها تاني. لن ولن. ايوه. ما هو بص حضرتك، اللي ما اتكسرش في الموجه اللي فاتت دي تاكد حضرتك ان الضربه اللي ما بتكسرش بتقوي. فان انتهت فكره ان الشرطه تنكسر. الشرطه ما انكسرتش. الشرطه بقى عارف حضرتك لما تحط شريط بوز بالظبط، الشرطه تظاهرت بالانكسار وعدت الموجه بسلام بالظبط، علشان تجنب وتفاديا للدم مش اكتر. لكن حضرتك شايفه المشهد ايه الوقت؟ هل الشعب فعلا استوعب الدرس ولا نظرا للوراء تاني خلاص؟ لا حضرتك، الشعب استوعب الدرس والشعب عارف. هقول لحضرتك حاجه، من حق كل واحد ان هو ينتقد ويعترض، وناس تعجبها وناس ما تعجبهاش، لان احنا في ظل يعني مجتمع منفتح على كل المجتمعات المحيطه. فمش هتقدر تغني حد ومش هتقدر تجبر حد على مسار. ولكن اللعب مقدرات وطن دي من دونها الرقاب. اللي عايز يقول رايه اهلا وسهلا يقول رايه، انما اللي هيحاول يعبث بمقدرات دوله الشعب هياكله. طب اللي لسه بيعبثوا الوقت بافكار الشعب وبيسمموا افكار الشباب دول، ايه نهايتهم؟ هم نفس اللي في المشهد. مين اللي نجد البلد من المؤامره؟ شعبها. في طورها الاول شعبها. الشعب طبعا. الشعب، رغم حضرتك ايه؟ رغم ان الدرس ما كانش اكتمل. بالظبط كده. ده لسه شعب كان يعني ايه فيسنج لاول تجربه عمليه على ارض الواقع لمؤامره بهذا الحجم. ما تعرضناش لمؤامره بالحجم ده قبل كده. دكتوره منال، بس انت شايفه ان بدا الكلام على الرئيس السيسي، يعني بداوا يتكلموا بصوت عالي على الدوله والواقعه بينه وبين الفريق احمد شفيق، وبعدين تلاقي الاعلام في فتره يقولوا بدايه، في الاعلام تاني يجيب اشكال من اللي هي يعني عفى عليها الزمن بقى، بيطلعوهم من القبور تاني وبيظهروهم في الاعلام. انت رايك ايه باختصار شديد جدا؟ هقول لحضرتك باختصار، الاعلام له دور، ولكن الشعب هو اللي ليه الدور الاعظم. اعرض اللي انت عايزه وانا انتقي، لكن مش الاعلام مش هيعرف يغيب الشعب بعد الدرس القاسي اللي بقاله 4 سنين بيقتر فيه ألما. يا رب يا رب يسمع منك ربنا والله. نظفوا السينما. لا ده صحيح. اذا كان قبل كل ده نظفوا السينما وانتوا تلاقوا الشباب بتاعنا واعي. طب الشيء ده بالسينما ازاي؟ نظفوا السينما، نظفوا السينما، ولا هتقدروا تنظفوا؟ نظفوا الثقافه ونظفوا التعليم. 24 مسلسل بانتاج قطري. ما انا بقول لحضرتك لممثلين مصريين. طهروا التعليم،
السينما، الثقافه، طهروا متشكرين يا دكتوره منال على المداخله. استاذه نجاة، قولي لي كلمه اخيره توجهيها للساده المشاهدين والشعب المصري. عايزه اقول لهم خليك دايما واعي، خليك دايما فاكر ان في مؤامره بتحاك ضد وطنك، خليك دايما واثق ان انت عندك جيش قوي حماك من انك تلاقي نفس مصير ليبيا وسوريا واليمن. وانت قاعد دلوقتي بتتابعنا او قاعد على الانترنت او بتستمتع في اي مكان انت فيه، افتكر ان اللحظات دي دفع ثمنها ناس شهداء تساقطوا يوميا ودفعوا حياتهم ثمن عشان احنا نعيش اللحظات دي. اوعديني ان يبقى في لقاء تاني. لا هنجيبك تاني برضه. انا بشكرك في مداخله حد من السويس، ده شاهد مهم لان مفيش وقت.